ال12 ساعة من 10 مساء بتوقيت جرينتش ل10 صباحا بتوقيت جرينتش اليوم التالي بيمثلوا ضربة البداية لأسبوع التداول. في ال12 ساعة دول بيشتغل عندي سوقين. الساعة 10 مساء بيفتح السوق الأسترالي، وبعديها ب3 ساعات بيفتح السوق الصيني. يبقى السوق الأسترالي بيفتح من 10 مساء حتى 7 صباحا اليوم التالي، والسوق الصيني بيفتح من 1 صباحا حتى 10 صباحا اليوم التالي. لاحظ ان ال 12 ساعة دول جايين بعد خطاب جيروم باول بتاع يوم الجمعة. يعني لما جيروم باول ألقى الخطاب يوم الجمعة كان عندي السوق الأمريكي شغال مع السوق البريطاني، ودول تفاعلوا بقوة ووصلوا الذهب ل 3379 وقفل عند منطقة 3373. هشوف بقى سلوك السوق الصيني والسوق الأسترالي، هل هم هينجحوا في اختراق منطقة المقاومة بتاعت 3375 ويوصلوا ل 3405 ولا ينزلوا السعر؟ براجع معاك ان انا عندي مناطق دعم 3350 و3313، وعندي مناطق مقاومه 3405 و3435. ولو حصل اي جديد فيما يخص التحليل الاساسي هيأثر على التحليل الفني هوافيكم بالاخبار اول باول.